étage aussi. Donc on a rentré dans le dôme. نتمنى ان شاء الله تكملوا في النمط هذا توفيوا للوعد، وانا واثق باللي راكم رايحين توفيوا بالوعد. اول سياره ان شاء الله تكون في السوق في شهر ديسمبر. هنا بور جاك اي اوبل ils ont eu leurs agréments mais il faut qu'ils aient l'autorisation de régulation pour pouvoir importer. Et خلنا لكم من هنا لا فين داني ان شاء الله يكونوا فيات اوبل اي جاك.